السلام عليكم البنات. اليوم غادي نشاركوا معكم هذا الفيديو ديال السيدة اللي شعرها كان كحل وكدير الصباغه، يعني حتى الصباغه اللي دارت دابا ملي سولناها كانت يلاه دوزت واحد الشهر. غادي نبدلوه لها ولكن غنديروا لها غير عسلي فاتح شي شوية، غتبقى شيئا فشيئا حتى يتفتح لها. كبداية درنا لها brushing ودرنا لها بالاياج وحتى وصلنا لدرجة 8، ومن بعد درنا واحد ال mélange de coloration الصباغه وحطينا على الشعر اللي عطانا هذه النتيجة رائعة اللي مشات ال cliente فرحانة بها، ويعني خرجت ناشطة بزاف بانها ما كانتش متوقع انها غادي تغير لها بحال هكا. مشات بخير وعلى خير وعجبها الحال، وهذا هو الاهم. وبصح النتيجة رائع، راه حتى التصوير دابا ما تيبينش مزيان، ولكن مباشرة صراحة رائع بصح. جا هاد العسلي مع دوك الخطيطات كحلين جا فن فن فن. هذا هو اللي كان خواتاتي البنات. بغيت نشارك معكم هاد الفيديو هذا، نتمنى يعجبكم كيف ما عجب ال cliente ديالنا ومشات ناشطة وفرحانه. مرحبا بكم في centre زبيده professionnel. حركي لا شعر، حركي لا شعر، تحركي هذاك الوجه.